ورحمة الله وبركاته. ويلكم ان مازنزول. في الفيديو ده هنعرف ازاي نعمل السوفت لايت زي اللي ظاهر قدامكم في الفيديو. السوفت لايت ما كلفنيش جنيه واحد، بس لو انت حبيت تشتري مكونات لو مش موجودة معاك في البيت هيكلفك في حدود 50 جنيه واقل من كده كمان. حابب اوضح حاجة، ان الفيديو ده متصور في الأوضة وهي ضلمة، بس استعملت فقط السوفت لايت هو اللي عامل الإضاءة في الأوضة. فيلا بينا نعرف مكونات السوفت لايت ونبدأ في شرح طريقة التنفيذ. هنحتاج فويل بتاع الأكل وورق زبدة، وهنحتاج متر أو مسطرة عشان نقيس بيها. كمان هنحتاج شريط لحام، وهنحتاج لمبة ليد، بلاش الفلوريسنت، الليد هتكون أحسن، دي لمبة ليد 12 واط، والدواية اللي هيركب فيها اللمبة. وبعد كده هنحتاج فيشة وسلك كهرباء وكرتونة والمفك والقطر أو المقص حسب اللي هتقطع بيه. وبعد كده نبدأ الفيديو. دلوقتي هنبدأ نعمل سلك الكهرباء عشان نوصل فيه اللمبة وتشتغل معانا اللمبة وتنور. هتجيب سلك الكهرباء وهتلفه على بعضيه سلكين مع بعض عشان يبقى شكله أشيك. وبعد كده هتعدي السلكتين من الفيشة وهتبدأ تربط السلكتين في القطعة السوداء بعد ما تفك المسمار بالمفك بتاعك. وبعد كده ترجع تربط على السلكتين مرة تاني وبتركب الفيشة مفيهاش أي مشكلة.
وهي شغالة. لاحظ معايا ان الفيديو اللي ظاهر قدامك حاليا هو تجربة للسوفت بوكس في أوضة ضلمة ما فيهاش أي إضاءة غير إضاءة السوفت بوكس. تفاصيل الأشياء والألوان واضحة زي ما ظاهر قدامنا، وده الشكل النهائي بتاع السوفت بوكس. طبعا مش بيتحط بالطريقة دي، وبتقدر انت تحطه وتظبطه بمكان الإضاءة بتاعك. أنا ما عملتش الستاند في الفيديو ده علشان أنا بسنده على ترابيزة قدامي بيكون ثابت بشكل أفضل. تقدر تعمل الستاند بأكتر من طريقة ومش هتكلفك كتير، بس أهم حاجة عندنا كان السوفت بوكس، وزي ما ظاهر قدامكم بالشكل ده ومدي إضاءة كويسة جدا. وجربناها في أول الفيديو، كنت مستعمل السوفت بوكس في نفس الأوضة الضلمة، والنتيجة بتاعته كويسة جدا مقارنة بالسعر اللي هيكلفك عشان تعمله بدل ما تشتريه ب1500 جنيه. دلوقتي احنا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتشارك الفيديو مع المهتمين بيه، وتعمل لايك للفيديو علشان نكمل باقي الأفكار لتجهيز استوديو احترافي. أتمنى الفيديو يكون أفادكم. ما تنساش تبص على الفيديوهات اللي هتظهر على الشاشة لأن هي أكيد هتفيدك.